أشهد ان كان القاضي ابو بكر الباقلاني من علماء المسلمين في القرن الرابع الهجري في العهد العباسي وعهد الدوله البويهيه التي سيطرت على اغلب العراق انذاك وقد ذاع صيت الباقلاني لسعه علمه وكثره مؤلفاته وكانت له عده مناظرات مع المعتزله وغيرهم من الفرق الضاله استطاع فيها ان يفحمهم وان يظهر ضعف حجتهم ولما سمع الملك عضد الدوله البويهي عن ذكائه وعلمه وحضور بديهته ارسله الى بلاد الروم في مهمه كبيره تتعلق بالسياسه الخارجيه للدوله. هل ارسلك الملك فقط لابرام المعاهده مع الروم؟ ام ان هناك امرا اخر؟ فضيلة الإمام القاضي وما الذي دفعك للتفكير في أمر آخر سيدي رئيس البحار؟ لأنك لأنك يا سيدي القاضي لست شخصاً عادياً، أنت من علماء المسلمين، فلا بد أن للرحلة أهدافاً أكبر صدقت فراستك يا رئيس البحار، إن ملك الروم يحب المناظرات العلمية، ومن هنا كانت لدينا الفرصة لنبين لهم عقيدة المسلمين وانحراف عقيده نصارى الروم. وفقك الله يا قاضي المسلمين. سمعت ان المنجمين قالوا ان رحلتك هذه ستكون رحله ميمونه. حتى انت يا رئيس البحار تقول مثل هذا الامر الفاسد. التنجيم ليس من الاسلام في شيء، ولا يعلم الغيب احد الا الله او من ارتضى من رسله باذنه تعالى. واعلم اخي ان الخير والشر بقدر الله. وليس للكواكب والنجوم ها هنا مثقال ذرة من القدرة ونعم بالله ولما وصل الباقلاني إلى بلاط ملك الروم واستعد لملاقاة الملك كانت المفاجأة معذرة يا قاضي المسلمين أنت لا تستطيع الدخول على الملك بهذه العمامة حتى تنزعها ولهذا الزي حتى تستبدله وأن تخلع خفيك أيضا لا والله لا أفعل ذلك ولا أدخل على الملك إلا على ما أنا عليه من الزي واللباس وإلا فخذ هذه الرسالة تقرؤونها وترسلون جوابها لأعود به ولكن ما المانع؟ هذه هي أعرافنا فلماذا تظن نفسك مختلفا؟ اسمع يا وزير الملك أنا رجل من علماء المسلمين وقد رفعنا الله بالإسلام وأعزنا بنبينا عليه الصلاة والسلام. وأيضا إن من شأن الملوك إذا بعثوا رسلهم إلى ملك آخر أن يرفعوا أقدارهم ولا يقصدوا إذلالهم، لا سيما إن كان الرسول من أهل العلم، فإن أراد مني الدخول دخلت كما أدخل على خليفة المسلمين، وإن كره ذلك فليقرأ كتابنا ويرد الجواب ويردنا إلى صاحبنا، ولا حاجة لنا في اللقاء. فلما عرف الملك جوابه امر به ان يدخل كما يريد وقد عرف منزله القاضي الباقلاني وما اوتيه من سعه العلم وقوه الشكيمه وحضور البديهه وانه مقدم في المسلمين ذو شان عظيم بينهم. ذكرنا ان القاضي الباقلاني الذي كان في زياره لملك الروم كان قد رفض ان يدخل على الملك الا بعمامته وزيه وخفيه. فنزل الملك على رأيه، وعلم بالضرورة أن القاضي الذي رفض أن يخلع خفيه عند لقائه حري به ألا يركع أو ينحني عند دخوله، فأراد خديعته بأن جعل الباب قصيرا حتى يضطر إلى الانحناء والركوع عند دخوله، فلما رآه القاضي فكر ثم أدار ظهره ودخل من الباب وهو يمشي إلى الخلف، فتعجب الملك من فطنته، ووقعت له في قلبه هيبة عظيمة. تفضل يا وزير الملك. الملك يريد ان يطمئن عليك وان كنت قد استرحت من سفرك ومن مراسم الاستقبال فان هناك امرا من امور العقيده يريد الملك ان يناقشه معك بنفسه فهل انت مستعد لذلك يا قاضي المسلمين؟ بمشيئه الله وبمعيته. كل ما تطرحونه ستجدون جوابه ها هنا يا وزير المملكة. أخبر الملك أنني سأكون حاضرا في الموعد الذي اتفقنا عليه أخبرني يا قاضي المسلمين ما تقولون في المسيح عيسى بن مريم عليه السلام روح الله وكلمته وعبده ونبيه ورسوله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون يا مسلم. تقولون إن المسيح عبد نعم. كذا نقول وبه ندين. ولا تقولون انه ابن الله؟ معاذ الله ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من اله. حسنا فهل العبد يخلق ويحيي ويميت ويبرئ الاكمه والابرص؟ لا يقدر على ذلك، بل ذلك كله من فعل الله تعالى. ولكن كتابكم القرآن ذكر فيه ان المسيح فعل كل ذلك. خلق واحيا الموتى وابرا الاكمه والابرص، ثم تاتي انت وتنفي ذلك كله، وتقول ان المسيح عبد؟ اعبد ويخلق؟ اعبد ويحيي الموتى؟ اعبد ويبرئ الاكمه والابرص؟ لا لا، انما اخبرنا الله تعالى في كتابه ان المسيح عليه السلام قد فعل كل ذلك باذن الله. خلق من الطين طيرا ثم نفخ فيه باذن الله. واحيا الموتى فقط باذن الله وابرا الاكمه والابرص باذن الله وحده لا شريك له ولو كان المسيح يحيي الموتى ويبرئ الاكمه والابرص من ذاته وقوته لجاز ان يقال ان موسى فلق البحر واخرج يده بيضاء من غير سوء من ذاته ولجاز ايضا ان يقال ان سائر معجزات الانبياء وكأنها من افعالهم دون اراده الخالق فلما كان ذلك لا يجوز عليهم لم يجز ايضا ان تسند المعجزات التي ظهرت على يد المسيح اليه بل معجزه المسيح كمعجزات سائر الانبياء كلها باذن الله وحده. ولما يئس ملك الروم ومن معه بمناظره قاضي المسلمين ابي بكر الباقلاني ارادوا اغضابه والنيل منه. فذكروا زوجه نبينا صلى الله عليه وسلم بسوء فماذا كان رد الباقلاني وكيف اجاب تفضل يا قاضي المسلمين ما اعتدنا ان تتاخر علينا لحظه عن موعدك فما اخرك كان الموعد بعد صلاه العصر كما اتفقنا يا ملك الروم وقد حضرت ما ان انتهيت من الصلاه لم اتصور ان التقي بمن يقدم اي موعد عن موعدي الصلاه عندنا يا ملك الروم كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، وقول الله اكبر في الاذان عندنا يذكرك بانه سبحانه وتعالى اكبر من كل شيء. لا عليك يا قاضي المسلمين، فلا اريد تعطيل الحديث اكثر من ذلك. لدى هذا القس سؤال نريد منك الجواب. تفضل اطرح مسالتك ايها القس. اخبرني يا ايها القاضي، ما فعلت زوجه نبيكم؟ وما كان من امرها بما رميت به من الافك عندما عجز المنافقون عن النيل من محمد عليه الصلاه والسلام ارادوا طعنه في ظهره فتكلموا بحق زوجته ما تكلموا وخاض معهم من خاض دون علم وقد براها ربنا من فوق سبع سماوات وبين لهم عظيم قولهم وفضح المنافقين واخزاهم نعم من يصدق بكتابكم القران سيصدق هذه الروايه ولكننا نريد برهانا ماديا بعيدا عن القران فلو كنا مؤمنين به ما دارت بيننا هذه المناظرات من البدايه يا هذا الا تعلم انني قبل ان اكون عالما من علماء المسلمين فانا ايضا قاض فتعال اعلمك قاعده ذهبيه لعلها تنفعك يوما ما تقول القاعده ان البينه على من ادعى أي أنت المطالب بالدليل لا أنا. أما الدليل فليس عندي، فهذا أمر حدث على أرضكم، وإنما أنقل لك كلاما ردده بعضكم. دعني أقرب لك الأمر، ألم يقل اليهود في مريم ما قالوا فيها بعدما أتت بعيسى تحمله؟ ألم يقل بعضهم لقد جئت شيئا فريا؟ ألا تعلم أن بعضهم ما زال يردد هذا البهتان العظيم؟ بلى. ما زالوا يرددونه إلى اليوم حسنا فهما امرأتان في التاريخ امرأة لم تتزوج وهي مريم ومع ذلك أنجبت ولدا وامرأة تزوجت وهي عائشة ومع ذلك لم تنجب ولدا فإن تطرق في الذهن الفاسد احتمال ربة فهو إلى الأولى أسرع وهما بحمد الله منزهتان مبرأتان من السماء ولكنكم أنتم اتهمتم التي تزوجت ولم تنجب ونحن برأنا التي لم تتزوج وانجبت ولدا. أيها القس، هل لديك رد على هذا الجواب؟ الحقيقة الحقيقة أن الحقيقة أن وقت المناظرة قد انتهى وغدا مناظرة أخرى. واستمرت المفاوضات بين القاضي أبي بكر الباقلاني وبين ملك الروم بخصوص المعاهده بين المسلمين وبين الروم عده ايام، تخللتها بعض المناظرات، وكانت مناظره اليوم هي انتقال من الدفاع ودرء الشبهات الى الهجوم المباغت الذي لم يتوقعه الخصم. بيني وبينك يا قاضي المسلمين كلامك في المناظرات السابقه دخل في قلبي ولا اجد له جوابا ولا استطيع تكذيبك. ولكن ولكن ما زال في صدري شيء من الاسلام لا افهمه. وما هو يا وزير المملكه؟ افصح. انتم المسلمون عندكم عنصريه. نعم نعم عندكم عنصريه. تبيحون لانفسكم زواج اليهوديه او النصرانيه ولا تبيحون لغيركم الزواج ببناتكم. نحن نتزوج اليهوديه لاننا امنا بموسى. ونتزوج النصرانية لأننا آمنا بعيسى، وأنتم متى ما آمنتم بمحمد زوجناكم بناتنا. يا إلهي، ألديك جواب لكل شيء؟ اليوم أنا أسألكم يا وزير المملكة، وأنتم عليكم الجواب. حسبما فهمت يا ملك الروم، فأنتم تقولون إن اللاهوت اتحد بالناسوت، فكيف ذلك؟ هل من الممكن ان تفسر لنا؟ الامر بسيط. اللاهوت اي ان الاله عندنا له صورته الالهيه المتمثله في الاب. اما الناسوت فهو الصوره البشريه المتمثله في المسيح الابن. ولكن لماذا؟ ما الدافع لان ينقسم الاله الى صورتين او ثلاثه باضافه روح القدس حسب زعمكم؟ لقد كانت الغايه من نزول الاله في صورته البشريه. ثم صلبه هي ان يخلص الناس من ذنوبهم وهو ما يعرف عندنا بعقيده الخلاص. حسنا، فسؤالي هو: هل كان المسيح يعلم انه سيصلب كما تقولون انه صلب وفعل به ما فعل ام لم يكن يعلم؟ ربما علم انه سيصلب وربما لم يعلم لا لا, لا ادري ما المغزى من سؤالك. لأنه إن لم يدري ما أراد اليهود به وما خططوا لأجله، لبطل أن يكون إلهًا ولا حتى ابن إله. فمقام الألوهية يقتضي علمه للغيب. أما إن كان يعلم مسبقًا، ودخل في هذا الأمر على بصيرة، فليس بحكيم؛ لأن الحكمة تمنع من التعرض للبلاء. فكيف يكون إلهًا كما تزعمون، ويعذب ويصلب؟ لا اله الا الله. ماذا تقول يا وزير المملكة؟ لا شيء، لا شيء، لا شيء، فقط أتعجب من حجة هذا المسلم، لقد فتننا في ديننا. علمنا أن القاضي أبا بكر الباقلاني كان قد ذهب إلى بلاد الروم رسولا لبلاده في قضية تتصل بالسياسة الخارجية للدولة، فانتهز ملك الروم هذه الفرصة ودارت بينه وبين الإمام الباقلاني عدة مناظرات قال عنها بعض المؤرخين إن الله أظهر فيها دينه على الدين كله، إلا أن أشهر تلك الوقائع وآخرها كانت عندما أراد الملك تكريم الباقلاني قبل رحيله من أرض الروم فدعاه إلى يوم هو من محافل النصرانية وبولغ يومها في مظاهر الاحتفال. مرحبا بالامام الكبير قاضي المسلمين ها انا جئت ملبيا دعوتك يا ملك الروم في يوم عيدكم اليوم اعرفك بضيف فريد من نوعه عظيم الشان كبير المقام ادخل علينا البترك يا فقيه هذا هو البطرك الاكبر قيم الديانه وولي النحله مرحبا بالبطرك الاكبر كيف حالك وكيف حال الاهل والولد ماذا تقول يا هذا اسالك ياني يا نيافه البطرك كيف حالك وكيف حال الاهل وكيف حال الولد لابد انك جننت اذا وما انكرتم من كلامي يا هذا ألا تعلم أننا ننزه هؤلاء عن الصاحبة والولد؟ يا هؤلاء تستعظمون لهذا الإنسان اتخاذ الصاحبة والولد وتربؤون به عن ذلك ولا تستعظمونه لربكم عز وجهه فتضيفون ذلك إليه سوءة لهذا الرأي ما أبين غلطه ما ترى في أمر هذا الشيطان؟ أقضي حاجته وتلاطف صاحبه ملك المسلمين وتبعث بالهدايا إليه وتخرج هذا العراقي من بلدك اليوم إن قدر وإلا لم آمن الفتنة به على النصرانية ففعل الملك ذلك وعجل بتسريح أبي بكر وبعث معه عدة من أسار المسلمين ووكل بالقاضي من جنده من يحفظه حتى يصل الى مامنه وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا ادا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الارض وتخر الجبال هدا ان دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا ان كل من في السماوات والارض الا اتي الرحمن عبدا لقد احصاهم وعدهم عدا وكلهم اتيه يوم القيامه فردا